المجرمين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين وأخرجنا منهم سالمين غانمين فاتحين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ومن أهل الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم عليك بأعدائك وأعدائنا وآخرين من دونهم لا نعلمهم أنت تعلمهم. اللهم عليك بكلهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك اللهم من شرورهم. اللهم اكفنا شرهم بما شئت وكيف شئت. اللهم منزل الكتاب مجري السحاب سريع الحساب هادم الأحزاب اهزمهم وزلزلهم. اللهم اهزمهم